لا لا كويس مش حاجة. تبقى بعيدة، تبقى بعيدة. بتترفع من تحت ليه؟ تبقى بعيدة بعيدة بعيدة. لا عشان المنظر مش هيجي. طيب هتاخد ورقه يعني انا اتذكر منها بس مش اكتر. ماشي. خلي حضرتك ماشي نسحب منها اوكي. واحده. خلاص شكرا. لا شكرا خلاص متشكر يا باشا. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا قبل ما هتكلم في اللي أنا عايز أقوله عايز ألفت نظر السادة المشاهدين والحاضرين على عدة نقاط قبل ما أخش في الموضوع الرئيسي اللي أنا جاي عشانه. أولا أنا ليس لي أي مآرب خاصة فيما أقوم به. أنا كل اللي أنا عايزه مصر، مفيش قدامي غير مصر، مفيش لي أي أهداف خاصة، مفيش أي جهة ورايا على الإطلاق. أنا معايا ربنا بس زي ما أنتم معاكم ربنا، فليس لي أي مآرب خاصة زي ما أنا بأكد. مفيش جهاز مخابرات زي ما الناس متصورة إنه في ظهري أو إن أنا مستقي هذه المعلومات من جهاز المخابرات العامة. جهاز المخابرات العامة بعيد كل البعد عما أقوم به وما قمت به سابقا، وإذا ربنا اداني العمر وكتب لي العمر يعني وما سأقوم به لاحقا. أنا حبيت أأكد على النقطة دي وأعيدها وأؤكدها. النقطة الثانية إن كلنا بنتحدث الآن عما يمكن أن يحدث في 30 من هذا الشهر. اللي أنا عايز أقوله للشعب المصري، وأنا لست نائبا عن الشعب المصري ولا أتحدث بلسان الشعب المصري، ولكن أتحدث بصفتي الشخصية كمواطن مصري. الناس لو ما نزلتش، وده مش تحريض، الناس لو ما نزلتش يوم 30 ما حدش ينطق تاني، لأنه معناه قبول بما هو كائن وموجود الآن، راضيين بما هو موجود الآن، قانوعين بما هو موجود الآن. الناس نزلت يبقى ده معناه رفض لما هو موجود الآن، فبنعتبره استفتاء. الناس نزلت يبقى رفض قاطع لا نقاش فيه برفض الحالة السياسية والاقتصادية والأمنية والاجتماعية والأوضاع اللي احنا كلنا عايشينها وشايفينها. الناس ما نزلتش يبقى احنا في رغد، يبقى احنا في سعادة غامرة، يبقى احنا في عندنا كل حاجة ميسرة ومفيش أزمات سولار، والاحتياط النقدي اللي موجود عندنا ده مال وطني حر، والنزول الائتماني بتاعنا التصنيف العالمي 4 مرات في خلال عام دي حاجة جميلة جدا، والناس بتشعر بالغلاء ودي حاجة حلوة قوي وكويسة قوي. يبقى مفيش مشكلة، كلنا لازم نصطف خلف الرئيس ونسمع كلامه ونبقى بنؤيده وبنعززه وبنتضامن معه كليا وجزئيا ولا نقاش بعد ذلك. الناس نزلت يعني في حالة غضب، في حالة عدم رضا، في حالة يأس، في حالة فشل ذريع لقيادة جماعة الإخوان المسلمين لهذه الدولة وهكذا. دي النقطة اللي أنا حبيت أتكلم فيها قبل ما أخش في الموضوع الرئيسي. أنا ما فكرت أعمل المؤتمر ده
كأي مواطن ممكن يعرض لنفسه لكثير من المخاطر، ولكن أنا الموضوع بالنسبة لي لا قيمة له، لأن أنا بعتبر السجن اللي موجود فيه المواطن يمكن يكون المحدد الحجم، يعني مترين في مترين، 3 متر في 3 متر. أنا على مستوى الشخصي كمواطن بشعر إن أنا في سجن كبير. الفرق إن أنا بركب عربية، بروح أقعد في كافيه، بروح أقابل الناس، لكن نفسيا في حالة انهيار كامل. أنا بتكلم على المستوى الشخصي. ممكن يكون في ناس سعيدة جدا ومبسوطة جدا بما إحنا وصلنا إليه، لكن بتكلم على المستوى الشخصي، بتكلم عن نفسي أنا. يعني مش هطول عليكم. كلنا نعلم ماذا حدث عندما أعلن اللواء عمر سليمان رحمه الله عن ترشحه لرئاسة الجمهورية، ونعلم جميعا تفاصيل التفاصيل كشعب مسموع ومرئي ماذا كان رد الفعل من القوى الإسلامية على هذا الترشح، ومعارضة واتقال عليه كل حاجة في الدنيا، كأنه راجل مذنب وارتكب من المعاصي ما لا يطاق. ولكن المفاجأة ان جماعة الاخوان المسلمين في شهر يوليو 2011 بعتت له مندوب للترشح لرئاسة الجمهورية في اسكندرية، وكان ذلك احد ايام الجمعة. هذا المندوب كان يصلي في نفس الجامع واقترب منه وبلغه رسالة من مكتب الإرشاد أنهم يريدون أن يكون مرشحا لرئاسة الجمهورية، ولكن بأنه شكل وبأنه صفة. يبقى رئيس شكل بس، منظر، وينفذ ما يطلب منه من قبل مكتب الإرشاد. يبقى نائب رئيس الجمهورية إخواني، يبقى مكتبه إخواني، ينفذ سياسة الإخوان. وأعطوا له 3 أشهر، ادوله من شهر يوليو ونديك فرصة تفكر لحد شهر سبتمبر. اللي أنا بقوله على فكرة ده أي حد منهم عايز ينفيه أنا جاهز للرد الفوري. اللي أنا بقوله ده حقائق لا تقبل الجدال ولا النقاش، لأنها وقائع ثابتة. فالشعب المصري يتعجب، الله ازاي ما يعرف هذه الحقيقة اللي أنا قلتها دلوقتي؟ منين هو ما نزل يترشح قامت الدنيا وما قعدتش وقالوا عليه